مسعود أبو السعد موظف قلبه طيب ومسالم وحمار شغل، لكن مسلوب الإرادة وضعيف الشخصية. ففي الشغل بيستغل المدير عوضة بيه وبيكلفه بكل الشغل المطلوب وبيستقطعوا زملاته كمان. وفي البيت إلهام مراته المفترية بتبقى قاسية جدا عليه وعلى الشغالة كمان. أما سوسو جارته فبتعايره بضعفه، وفي يوم بيروح وهو تعبان بيلاقي جاره صاحب القهوة بيضرب الصبي بتاعه، وسوسو جارته واقفة في الشباك بتقول محدش عنده مروة يدافع عن الواد الغلبان ده، بيسيبها ويدخل على البيت على طول. بيطلع شقته بيلاقي مراته بتضرب الشغالة زي عوايدها، وبتقابله بمقابلة وحشة جدا وبتزعق معاه. ولما بيدخل ينام بتقول له استنى ما تخشش، اخويا ميمي جوه ودخل يستريح شويه. هات البيجامه عشان البسها. قالت له ميمي البسها. طب خلنا ايه النهارده؟ قالت له طبخه مسقعه. قال لها انت عارفه ما بحبش المسقعه. قالت له لكن ميمي اخويا بيحبها، عاجبك ولا مش عاجبك؟ بيزهق ويسيب البيت، بيمشي يخبط في الطريق ويفضل ماشي ماشي لغايه ما يوصل للصحراء. بيلاقي مبنى صغير كده بيقرب منه وهو مستغرب، بيدفعه الفضول ان هو يشوف المبنى ده ايه. بيلاقي ان المبنى ده محل مكتوب عليه اخلاق. بيدخل المحل وهو مستغرب، بيقابل صاحب الدكان اللي قال له ان كل الاخلاق الوحشه اتباعت ومفيش غير حبوب الشجاعه والصدق والمروءه والصبر. عايز تشتري حاجه منها؟ فاختار حبوب الشجاعه لمده 3 ايام. ولما خد الحبايه من الحبوب دي اللي بيبدا مفعولها بعد ما بيعطس، ضرب مراته ووقفها عند حدها، وده خلاها تطلب الطلاق. وكمان نزل لصاحب القهوه اللي بيضرب الصبي بتاعه وضربه علقه جامده، فراح عمل له محضر في الاسم. وراح اتخانق مع عويضه بيه المدير بتاعه فحوله لتحقيق إداري. الحاجات دي خلت جارته سوسو تعجب بيه وأقامت معاه علاقة غير شرعية. حس مسعود إنه خسر كل حاجة، فجري بسرعة لصاحب الدكان وقال له إنه خسر كل حاجة بسبب حبوب الشجاعة بتاعته، وترجاه إنه يدور له على حبوب نفاق. فاداله آخر كيسين معاه وقال له كل حبوب النفاق خلصت. اتغافل عنه شوية صاحب الدكان، فلقي في الدرج بتاع حبوب النفاق كيس تالت، فسرقه ومشي معتقد إنه حبوب النفاق. صاحب الدكان خد باله إنه هو سرق الكيس التالت، بيرفع الورقة بنلاقي مكتوب عليها حبوب صراحة. لما تناول حبوب النفاق قدر إنه يرجع مراته يسترضيها مرة تانية، وقدر كمان إنه يكسب مديره عوضة بيه بعد ما شافه في عزا عامة وكيل وزارة وافتكر إنه قريبه. كمان قدر يجند سوسو وخلاها تتنازل عن جزء من شرفها بعض الشيء عشان يحقق مصالحه. وشغلها هي ومراته إلهام بقوا يعزموا أصحاب المعالي رؤسائه والمديرين بتوعه، وقعد يترقى عن طريق رمضان بيه ومرات وكيل الوزارة مدام فنطاس الست المتصابية الحيزبون، واللي كان بيغازلها مسعود لغاية ما بقى الكل في الكل. اما انتهى الكيسين دول اتناول من الكيس الثالث اللي هو حبوب الصراحه وفاكره برضه نفاق، بقى يقول رايه بصراحه في الناس، وده خلاه يفقد مراته وسوسو ومدام فنطاس حتى رمضان بيه واتفصل من الشغل. مراته اعتبرته في اعداد الاموات، لكن استمرت في الطريق اللي دخلها فيه مسعود، وهو التنازل عن جزء من شرفها في مقابل انها توصل للثروه والغنى. مسعود اتضايق جدا فراح لدكان الاخلاق وسرق شوال صراحه ورماه في النيل كله. شرب الناس الميه فتحسنت اخلاقهم وانتهى النفاق والكذب، وظهرت لافتات شقه للايجار مره تانية لان الناس اتخلت عن الشقق المشبوهه وبقى يمشوا على الصراط المستقيم. لكن بعد نهايه مفعول الحبوب دي رجعت ريما لعادتها القديمه، فراح للمره الاخيره لدكان بيع الاخلاق لقيها مقفوله ومحطوط عليها يافطه مغلق لانعدام الاخلاق. والفيلم خيال كوميدي من افلام الابيض واسود، قصه يوسف السباعي، بطوله فؤاد المهندس، شويكار، سميحه ايوب، ومن اخراج فطين عبد الوهاب. من فضلك إذا عجبك الفيديو شرفنا بالاشتراك في القناة وعمل لايك وشير، وكمان ما تنساش تفعل زر الجرس ليصلك كل جديد. شكرا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.